وتزعزع خاطري في نص الليل وراح تشوار اللي بيا أسيادي كيفاش تميل سحرة عقلي وعيني خاطري في نص الليل وراح تشوار اللي بيا أسيادي كيفاش تميل أنا توحشك بزاف ويلي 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 جات معك الغربه او بيان سور ويلي ضروري توحشك شي واحد في المغرب غير مزيان وحق الله امين امين ايوا بغيتي تجي عند صاحبتك حياني عليك عرفت انت اللي بنتي اللي تبدلتي بزاف ما انا باقيه هي علاش ما اختي شكون وليتي مالي وليت زوينه زوينه اختي ميجيك الزين منين من هذا الكرسي اللي ربيتي سمحي لي هذا الغلطه البيجامات المحشرات ويلي سمحي لي سي اولد عرفتي صبايتي الصراحه فاش كنا انا وياك وما كنتش مجوجه كنا خايبين ولكن اختي دابا مابقاش عندي الوقت فين نمشي للعصر ولا نمشي نتريني والله دابا دايره لاكين خازنه بها الكرش واش كدير اختي راك عارفه بنادم كيتجوج ساكنه ليا في فيلا راه ساكنه في قصديره المهم ابارطمان زوينه ابارطمان عندك انت اختي سمحي لي هادشي ما عندناش حنا تماك وصافي تمشي شي عامين الغربه بديتي كتطلعي وتطبطي عليا كي داير هذاك مشحش حدا الراجل ايوا شويه راك عارفه مع الخدمه الصراحه ولا كيمشي بزاف بالايام والله الا كنبقى راسي في الدار مع ديك القروشه ديال امي كنخرجها فيها ايوا انت اللي عشتي هادشي ديال التبلدين انا اختي بغيت تجي حاجه كره مشيتي معايا اودي اختي امتى نبقاو شابعين هذوك السواريات ونخرجوا ندورو في الليل انا دابا جبت الفراغ وصافي سبايسي واش غير ما كنقولش لك حاجه جانا ما كنبغيكش ولا ما كنحملكش ما كنتي فنه وغزاله وشفتي تبارك الله الشعر والفورمه واخا خسرتيها ولكن انا اختي دوك اللي معاك ما كنحملهمش ما تساهليش وصافي راه راجل ما دي ما ندير اصبر وانا غادي نوريك بيتك فين هذا البيت قلت لك غنمشي للوطيل انا لا ما غتمشيش للوطيل غتبركي معايا لا والله حتى غنمشي والله ما غتمشي للوطيل غتبركي عليك وصافي سبيس هكا عليك والله حتى غتبركي معايا في الدار وانا نعطيك احسن بيت في الدار وصافي على قبلك عزيزه عليا بزاف واش حنا نبقاو وحدين في الطواليت واش غندير بنيتي والله ساليت جففت وطرفت سمعيني ملي تسالي هنايا ما تمشيش خامل هذوك الفوتايات راه ما عرفتش تكذب عليهم ولا تقارني انا سي بنيتي وانا مالي وملي تسالي شنو غديري ما عرفتش غتهزي الفلوس حطي شو منك تما غتمشي تقدي ليا من السوق راه ما غنوصلكش بالطوموبيل مشي سيري ضربي على رجليك صافي ماشي مشكله بس غتكيسي عليا الله يرحمك اش انا اللي تكيسي عليا واش عارفه شنو كتقولي شوف بحال بديتي كتهزل وتحقطع عليا هنايا شوف راه جات صاحبتي نبغي توجدي ليها الغدا وكاسكروك والعشاء ومبغيكش تكوني كدوري في جنابه البلاصه اللي فيها هي بعدي منها واحترميها وقدريها عندنا ناس ديال فرنسا خويتي ما تكون خاطرك وصاحبتك على راسي وعيني هادي تكيسي عليا وما تعرفتي معظم كبر راني كبيره ومريضه بنيتي الله يرضى عليك ما تكون خاطرك اميمتي اش بغي معايا راسك لالا تيشك بحال باغا تشري معايا المعافه كيما تولدي راني بحال امي انت كنتي بحال بنيتي اخر مره تقولي لي بحال امك انا امي حطتني في الخيريه وسمحات فيا وما عنديش الكبده عليها ولا باقا تعاودي تقول هاد الكلمه انا ولي دايره لك شي حاجه اللي مش عجبكش وكملي الدوش وزيري وجدي الغدا هو الاول راه حتى كنتفناو يلا كملي صافي الله يرضيك ومش باش تنقري صافي سيري عرفتي هادي زوينه هادي كتواعره هاد الباليت خطيره هادي ديال هدى بيوتي زوينه كنت هادي انستازيا بيبرلي هيلز زوينه الا عقلتي علاش شي وقت علاش انا اللي شحال كنا كنخرجوا ياك كنت انا ساعات عقلتي شوها غلطوا فيك انا شدوا ديك الطريات الاولية وهنا وانا كنقول لهم عباد الله راه انا العاش راه معاش راه سيد راه مش مسكين اليوم غندوزوها قصارى الله سلام الدريات سلام كنتي سالم كنتي خالتي والله الا مضيعني ولدك تبارك الله الزين كان مضيعني ولدك واش كمليتي سالم تقادو فين غادي مدام مدموزيل كيفاش فين غادا وفين جاية هادي الدار اللي بالك عليا غتلقاي فيها راحتك جاي وحدة كتقولي فين غادا وفين جاية اختي جو سو دو فرانس انا جيت من فرنسا ماشي باش تجي تسدي عليا راسك تقولي فين داخلة وفين خارجة شكون هاد خيتي هادي هي ماما تيونس خالتي كيفاش فين غادين غادا خارجة مع صاحبتي
كاين شي مشكل؟ الا كان شي مشكل نتقادوا دابا ونشوفوا شنو هو، لقاو لي الحل. وانا قلت بليزه 12 ديال الليل هادي فين غادا تي صاحبتك؟ انا وصاحبتي خارجين باغا نمشيو ندورو، وتكون 12 تكون 2 تكون 3 تكون 4، حنا مشغوليش انايا. راه ما كاينش راجلك ابنيتي، خاصك تاخذي واحد الايد. او خالتي حنا غادي نخرجوا نقهيوا نتقهواو من جالسين في اداره ما عرفتش ناخذ ايد خالتي. الله يرحم بالوالدين، سيري في حالاتك بلا ما نصدق دايره دابا درنا هجا وسويعي كتغنقول نقول يا اسيه. اه خالتي شحال كان قلت لك اللقام اويلي ابني زعما حنا في ملي جبت لي الصهدا عبد الله عايشه في فرنسا، حنا راه في كازا كلشي عيبوا علينا الناس. وباقا عايشه في خالتي. خالتي غدا نتقهوى مع صاحبتي ما غادا حتى شي قلت صافي. انت اش غنقول لك؟ او جنبك على جنبك اش غنقول لك؟ الا جا دابا راجلك اش غنقول لك؟ ايوه على جنبك على جنبك. راني شوف كيف عزه ما تحكيش معايا. شكون قال لك ضحكي معايا بحال باغا تشاركي معايا الغادي؟ مالك انا حلف الله يعاونك تحضر على هاد الشركات بحال باغا تضحك معايا. انا ما فهمتش شكون هادي بعدا. لا حول ولا قوه الا بالله. ماما تيونس شكون شكون؟ ماما تيونس يونس مطفر ولا هو ولا امي خطريك وحده يا رب. بركي بركي قالت لك شعرك بنتك يوم تلاقينا لما حكينا. مزيان كسبحتي؟ صبحت مزيان. جيتي عيان البارح خصني غير حاجه وحده وليتي كتغبر على دارك بزاف. وراك عارفه حبيبتي انا مع الخدمه وداكشي. وليتي خالتي صباح النور والخير والخمير. شام هل يفكر وليد؟ الله عمر الله سكينة والله هل يفيها وخرجها ونورها؟ كنت خرج نطورها يا وليدي تخيلي يا يونس سكينة ماشي تشاهد ذاك السنيسة ديال الذهب ماشي تشريتها ليها. رفيقة ديرها الوالدة على الوالدة شو سكينة والله ما كنتش كنقول لك الوالدة راه بنت الناس. عرفت يا يونس تخيل معايا ما كنخليهاش تغسل لامي علاش؟ ونهار واحد النهار حلفات عليا وقالت لي بغات تغسلهم دات ليها الماء سخون باش تغسلهم باش ما يضروهاش يديها بالبارح. اي وليدي فين غديريها على الموت؟ اه مسكينه بنيتي الله يرضي عليها وعاد صاحبتها وما يقودوا تيخرجوا هذيك النهار كانوا غاديين مع 12 ديال الصباح ديال الصباح غادي ودوني معاهم ساعه تهلاي ليا فيها. شوف لا تهلا ميع وينات عارفه شتي مونتي. يلا انا غنخليكم مع بعضياتكم صافي يلا نزيدو شي حاجه نظرتي الماك انا وليدي. شفتوا هاد كوري كنت نقول والو المهم انت عاد زبقات لي كنت نقول ليها شوفي انا جوج كلمات الا بغيتي نمشي معاك مزيانه في الدار وما نخرجكش وما نحرش ولدك عليك اذا دبك دار العجازه خاصك ديري داكشي اللي كنبغي انا. صافي يلا سير يلا سير غسل دغيا ما عرف اخا خير بار تما. الو ميتو ماطا هذا ماطا غيزو غيزو دابا كتسمعني مزيان صافا تبارك. لا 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 جو بغي ريكوبيري انا عندي البيسي جبتو معايا غنشعلو دابا. اه مدام مدام انا ضربتي الاله مع الحيط اللي حداك ما كنهضرش في التليفون. واش غدير لك بنتي؟ راه كنسمع الجباب راني كندوي في التليفون. راه السي راه واد الانسان اللي كندوي معاه راه مهم راه ماشي وقتكي ودابا الميناج ديالي في مرجان ماشي ديري عندي انا هنايا. وانت بالك هاد القنت بركي فيه سير لشي بيت اخر بالك هاد البلاصه. لا واش جري عليا؟ لا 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 هادشي اللي كتقولي كتجري. اسمح لي اتون سو جو تي رابيل ابخي. لا سيرتو ياك ما عارفه راسك شكون انت ولا ما عارف انت انسانه خدامه كتضرب الشفاف. انا احسن منك انا بزاف عليك دابا كتهضر معاك راه ميدسان وجمعي فمك لا بروشين فوا سيل تو بلي. بنيتي انا ما نعرفاش تقولي لي ما عرفتش تهضري بالفرنسي ولا باش تهضري بنيتي انا ما فهمتك والو. وانا بنيتي سير نشقى سير ندير لك قربت لك وانا سير نمسح في الحديده ما درت لك والو بنيتي. هاتي اللي جيتي بركتي حدايا وانا بنيتي ظلمتك تعين فيا الفرنسيه حشومه عليكم سير تبهدلوا فيا انت وصاحبتك. يا كبنيتي يا كبنيتي انا بابا غيو يا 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 وراك بابا غيو نيت حشوم عليك كبنيتي والله حشوم عليك. هو اللي سرق راه عطا الله محاربة الأمية. سمحي لي شنو قلت لك ما تقرايش؟ حتى لحقت لي هاد السلعة نمشي نقرا. القراية ما كتساليش أخالتي وزيدون راه سمعت لك شنو تقولي قبيلة خرجتي أنت 12 فين كاين المشكل أنا خرجت مع 12 قلت لي والو بنيتي. لا راه قلتي راني قرصتني راه قلتي راه قلتي ما كبنيتي تغوتي علي قلتي ونغوت مالكي شنو شنو ما نغوتش نقصاتها انت عاد ضيفه عندنا في الدار ما كتغوتي عندنا هضري فيا ضيفه ياك مالها ما جايبيني في القصوره والفيلات هضري فيا راه خربه هادي صاره فيا. اشوف يا مادموزيل انا ما كنحلف حتى شي واحد شنو عليكم عيطي على البوليس.
يلا عيط على البوليس يلا بطاطا لا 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 نعطيك التليفون انا عيط البوليس انا غندعيكم والله سبحان الله وعرفتي شنو غندير لك مكتر حدا اخرى ادعي الله راكي شوف فيها يا سيدي ربي راك عاد الحال ما دايرين فيا فين كيوم نصلي على امي يمسك سيرة تبهدل اوليدي يا سيدي ربي راك عاد الحال ما دايرين فيا الصحة ما بقاش عندي السيدة وقيلا راه بارك انا هنا شوف عرفت ما داوي معاك نمشي اوكي داوي معاك قد بعدا كنداوي معاك ماشي داوي معاك على روبي شوف كوا انت كيفاش قاديتك جاي بارك هنا في داري وكتنفخ عليا ديجا نيرف با سيل تو بلي باسكو جو بارل دوسمون سينو كاملك على فطوره اول حاجه حنا ما جالسينش في فرنسا حنا جالسين في المغرب فرنسا ثاني حاجه باغي مغاربه ودوي معايا بالعربيه دار فرنسا علاش ما علاش ما طلعوش لك الفيزا بقى فيك الحال شوفي دابا بدي غنطولو غادي نقصرو ما تبقايش تلعبي ليا بعقل مرشي هادي اول حاجه ما تبقايش تعمري لها العروق ديال مخو بشي حوايج اللي ما كاينينش السيك عبد الغزال اول حاجه مرتك راه دماغها كبير كبير عليا وعليك ماشي انايا غادي نجي غادي نبقى نقول لها شنو ديري وشنو ما ديريش وديجا ما تهضرش معايا بديك الطريقه غتحتارم راسك سينو جابيل لو بوليس باسكو جو ريغول با انا نقول لك جمع راسك ماشي حاجه جايه عند اصلا ماكش باغا نجي اصلا انت هي امك ها هي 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 انت تبعنا علاش اخويا اسيدي راه انا كنت غادا لكينزي تاوخ واش تكوني كينزي تاوخ ولا تكوني با وشوف سوغ جوجل ان اوتيل 5 ايطوال انا مش غنجي نقص لك فهاد القصيره انا بحال فرحانه بها ويلي اول حاجه بات عيط ليا للبوليس واش لقيتيني خاشي يدي في جيبك راني جالس في قاع داري يا استاذه اول حاجه ما سميتهاش دار سميتها قصيره واخا لا لا جالس في قصيرتي قصدارتي وانا حر فيها اريني في داري ولا شنو هو راه ما كذبتش اصلا انت محشر ماشي عيرتك لا دابا نتوما اي حاجه كتكون صراحه كتردوا معيار انا شوفي نقول لك واحد الكلمات الهضره ماشي معاك انت قلتي ربعات الكلمات قلتي كبيره الهضره ماشي معاك انت الهضره مع اسيه هو سير دوي مع مرتك ولكن عندك الصح تسبيني ومزيانه لالا زيد عطيني عطيني راه شي ما كافينيش نزيدك واخا نزيدك عقلتي على راسك محيش كبر ولا انت تيعقلتي على راسك ملي كنتي كتقضي عند مول 5 دراهم وانت عقلتي على راسك فاش كنتي كتلوط وكتطلب وكتزاوق يا الكلب ها صافي سكتي صافي سكتي كتسمع واش ما حدا دخلنا في هاد الهضره عقلتي على راسك ولا ما عقلتيش على راسك اجمع فمك هذاك اه راه طلوطت عليا انا الاولى وما ديتهاش فيك صافي سكتي انا الا سكتي الزمر عقلتي على راسك شي كتصيفطي في الواتساب ولا الكونفرساسيون بقى عندك بغيتي لا ايوا سير نوض قعد من حدايا احسن لك خليك ترتاحي يلا الله يلا بسالة مونوط الاخر كداير تو بالك الحكم قنت لقاء سد على شي خرايا راسك بعدا باش دوي معايا انايا بزاف عليك وليده انا غادي نمشي تهلا ليا ما تخيلاش بك على خير وليدي شوف الوليد راه احس حاجه عندي في الدنيا هي اسيا بنيتي راه كاره في عيني انا مهالية فيها خاصها هي تهلا فيا في مهالية فيها اسيا راك عارفه شنو كاين خصك شي حاجه غير عيطي لي واخ من تما غنصيفط لك كلشي صافي حتى انا لا عيط صيفط لي وليدي ان شاء الله الله يخليك عليك وليدي السيد كيتسنى فيا قول لي وليدي وهذيك الدريه بقات معنا هنا ما مشيتش اه حتى لو قلتي اش نمشي تمشي هضرتك هي الكبيره قلت لها هو الكبير شنو بغيتي صافي الله يعطيك ومسكينه واش تخرجنا تهلا فينا بغيتي اش تمشي وانا قلت لها شقات بقى زايده علينا بنيتي صافي خليها منسانا خليها منسى يلا سيدي ونسيه ما شدوش والله يبارك على خير وليدي ورد البال راسك مشى مسيكي هاو مشى فساس وراجي تقولي لي تقولي لي خرجت حمتها نجي لي غتباتي لي ماما هنايا هنا في البروده برك برك سكتينا هنينا الجيران هنينا الجيران يس قدك قداش وما كتحشميش غتبركي هنا ما غتاخذي حتى شي حاجه غتباتي هنا في الزنقه غتباتي حدا الباب في الزنقه يلا نعسي رقدي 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 اخ تفو قهرتيني بغيتي كتموتي نبدا نقول دار العجازه تفو منك اخ فيك الصداع فيك الصداع
خرج ليه مرته. وانا غنوراك تخرج لمرتك كيف داير شنو كنوريك بزاف الحوايج اخرى. ما داويا لا تكبر مع راسك قربتي تسطاي وين تسطاي. المهم كنت خارجه وانا ناخذ لك قهوه عافاه عزيزي. فين كنتي؟ ها كنت خارجه هنايا. شفتي فين كنتي؟ شفتي غير واحد الغرض. واش قلتي شنو؟ وصافي المره الجايه نديك معايا. شنو نقولك خرج خرج حتى شكون هي شكون؟ تاع ما عرفتوش. انا ما عرفتي وصافي داكشي ديال ماما. انا ما عرفتيش. شوفي سبايس انا دابا راه وليت مجوجه ونسي عليا هادشي. هادشي كان شحال هادي فاش كنت هذا زواج ومهم هذاك لا هذا زواج هذا دابا انت عاجبك الدنيا نجي فيه وصافي. لا ماشي فينا الراجل فينا الدور ديال الراجل اصلا. لا سبايسي انا ما نقدر نخرج مع حتى شي واحد زيدون سعد صافي. شحال هادي كنا مع بعضياتنا وما كتبش نكونوا مع بعضياتنا وصافي. سدي هاد الموضوع الله يحفظك. دادي ما مكتبش انت اللي ما كتبتيهاش. دابا صافي دابا ولا تبقى تعكسي بدا دير المرض ديالك اصلا ورجعتي مالك. هذيك النهار شي ما طرا والو ولا داك العقراشه ديال مرت راجلك ولا حاجه كتجيب كاع ديك الكلمه صافي دغيا صاحبتي قلبزو خرجوا نضحكوا ونرجعوا. شوفي سبايسي غير حتىش انت عزيزه عليا واختي وصاحبتي غنمشي معاك ولكن تكون اول مره واخر مره. ماشي تكون اول مره انا اصلا غنمشي صاحبتي وصافي. يلا نمشيو نقادو غادي تاني سواغيه. يلا يلا شكون غايجي؟ ويلي اسيا الطياره دابا بغيت نشرب الكاس بلي دابا هو في الصبر وانا كنصهبوا الماء. ويلي جرى مرت الراجل يا بنتي وكلت فك الله. اه صافي عيدي عليها عيدي شي صافيخ ويلي صافي راس من صار بينا. حبايبي يا حبيبة يا ريت يا اغلى من الله المتافي يا حنينة وكل طيبة يا ربي خلاص فوكشا. ويلي ويلي والبار البارمان ولا شنو هذا زعيا خالتي من جيتي عفاك بلوس بلوس انفيغ صافي جو جو بايس باك وبلي يا خالتي شي كزك وقاص ويلي على مرت الراجل والله ياخذ فيك الحق خرجتي على الدريه وغدمري لها جواجها وغدمري لها حياتها. واش غنقول لولدي منين جاي واش غنعاود ليه واش غنقول ليه؟ الا ما قلت ليه انا غيقول لي الجيران اللي شافك سيرت ليها وحي في الزنقه. وين قصي وين قصي وين قصي علي وين طارت علات جابوا لي يا جوج كراسي. ويلي يا نوضي نوضي يا نوضي دوك يجي راجلك راه قال فين راجلي. وين قصي وين قصي مشي ندير هاد الباقي نروح عند الكيسان ديال القهوه الله يسقط. خالتي جيب لي معاك شي كاس كبير. عرفتي قبيله هذاك مول العمر جعدي ويدخل لي ما عرفتش ازاي. اختي ليلى انا ندمت بزاف على داكشي اللي طرا البارح. حسيت بأني بالضمير. انا ما كنتش ندرس. انا راجلي كيمشي خدام وضرب تماره وانا البارح سهرت وزيدون تلقيت راسي مع سعد ما فهمتش والو ما عرفتش امتى مشيت معاه. وانتي مسكرتي ايوا انا غادي ديك البلاصه ما غاديش نسكر. واختي انا قلت لك كثري قلت لك سهري ماشي كتسكري. واش كاين شنو قلت لك انا حضي معايا الله يهديك حضي معاك انا انت باقا دري صغيره انا حتى مع راسي انا فراسي ما عرفتش شنو طرا حتى شادنيش على ايه شادني راسي من هنا حتى مكرت شي قهوه تي مشي ليلى كتبقاي ما مجوجاش. انا راني مجوجه راه حشومه هادشي اللي درت البارح اخر مره باقا غادي نخرج صراحه ما عرفتش والله ما عرفتش اش داني نمشي مع سعد الراس في الراس على الاقل كون بقيت غير معاكم. يا ربي تسمح لي على هادشي اللي درتي يا ربي كان بني ضميري بزاف. لا عندك ضمير خاصه عندك ضميرك انا ما مجوجاش كيف ما قلتي دابا رديتي عليا. يكي الله كنتي كتقولي لي يلا زيدي اخر مره
قلتي انا ما مجوجاش، انا راه ما مجوجاش، واش راه غانب لي ضمانة؟ انا قلت لك لا سهري ماشي لا سكري. وا اش غادي نقول لك؟ عندك حاجه معاه؟ عندك الحق، جريتك انت اللي ما بغيتيش تمشي براسك اختي. واش غادي نقول لك؟ نوض براسك. ربي ربي كبيره ماشي بحال صغار. واخا اختي عندك الحق، انا اللي خاصو يعلمني ضميري. ويلي داش نوش اشنو وليدي وانتي بهايطه ليا وانا جاي كنجري وعارفه الخدمه وعارفه شنو كاين. واش غنقول لك وليدي ما بقى ما يتخبى؟ شنو كاين الواد؟ قولي لنا كنسمع. مرتك النهار السبت راه جايه سكرانه هي وصاحبتها، راه حلتني من الماء وطاحوا ليا في المرح. وانا على الشيطان الوالده وراه يغشي بفراسك ياك وليدي ياك دا ولت راه يغشي بفراسي. وليده راه ماشي هضره ديك كتقول، واش عارفه شنو كتقول ولا كتكذبي على اسيه؟ مرتي الوالده ومرتي. وعلى رقبتي يا وليدي؟ انا جاوي تلاح وحليت لي من الباب والجيراني طالوا. واش انا موالف نكذب عليك؟ واش حلو انا صابره قرا تعطيني نجفف وتعطيني ثمن طواليت حاشاك ولدي نحكها، ثمن الحديد ديال الشراجم نحكو. وعمرني ما قلت اولا هزيت الراس، انا قلت ما بغيتش نفتت لولدي الشمل. لا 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 هاد القضيه فيها ان الوالده، واش عارفه شنو كتقولي ولا ما عارفه شنو كتقول؟ هذه راه فيها الحبس. هذا كتهمي ليا مرتي بجي سكرانه كتلاوح. شوف الواد شنو غنقول لك، هادشي راه ما كيدخلش الراس وما غندخلوش الراسي. وليدي واش انا موالف نكذب عليك؟ عمرني حليت فمي دويت اكدي ما صبره الهباله وصبره التمارتها ديما وصاحبتها ديما يبدلوا ويخرجوا في الليل يخرجوا بالنهار. تقول لك تيدي عمرها ما داتني وليدي ولا فت الباب ديما عم خمل عف الضم مسح. وليده الوالده الوالده شوف شنو وليدي انت عيتي خاصك تمشي ترتاحي عند اختك في العروبيه شويه. ياك يا يونس ولدي ياك ياك وليدي 9 شهور وانت في كل شيء من غير ترابيتك ما تبوك خلاتك هي الحيمه وهزيتك وضربت عليك الميناج في الدروج ومشيت للشركه جفلتهم. دابا بغيت نروحني للعروبي اللي ياك هذا هو خيري يا ولد. الله يرحمك ولدي صافي راه طيبتي لي قلبي. انا بعد قلبي طاب. الله يجعل البركه. سمعك لمرتو وانا غادا مخليها لك وليدي. شوف ما كان نشوفي صاحبي وليدي انا غادا عند اختي لا ما تدري عليا مشي عندها، ولكن دابا يجي واحد النهار وغتندم تقول قالت مهمتي ومني غادي يجي الوقت غتلقى الوقت فات. وليدي صافي الله يحفظك. هيا غادا وليدي والله خليت لك الراحه وليدي عاد كتندم على هذا الشيء. وين على طربي الثاني يلا طربي عندي ما ندير وهذيك مرتي وهذي الواليده دابا نتقاوموش. مازين ديال عندي واحد الخبار تفرحك بزاف. اما هو يونس هذاك الحلم اللي كنا شحال حنا كنتسناو فيه. شنو انا حامله يونس؟ كيفاش علاش ما فرحانش؟ انا حامله يونس، انا ويكي ولي عندنا بيبي صغير. كيفاش كيفاش انت حامل مالك يونس؟ منين علاش يونس ما فرحتيش؟ انا كنت عارفه ان ماشي وقتها، لكن ربي كتب علينا الحمد لله. واش عارفه شنو كتقولي ولا ما عارفاش؟ انا اللي راني عاقل ما كنولدش. واش عارفه شنو كتقولي ولا ما عارفه شنو كتقولي؟ ولكن نشرح لك يا يونس
اقسم بالله حسن قتلك ونقتلك وغنشرب من دمك. خنشيني اسير خنشيني اسير. يونس عمرك كتشي ملي تهاجر تقدر شكون مولي شي كتولي انت يونس قدر مولي كتولي واش عارف شنو كتقولي ما عارف شنو كتقولي. سير جمع حوايجك جمع حوايجك سير جمع حوايجك سير جمع حوايجك سير جمع حوايجك الكلبه سير جمع حوايجك اخر ايامي وليش كتغدر في داري وليش كتغدر في دارك يا يونس. شنو نقول لكم ما تنسك عيني الله يهديك وليدي الله يهديك الله يهديها حتى هي الله يهديها على نفسها الله يسامح لها وليدي الله يرضي عليك وليدي الله يرضي عليك مسامحك وليدي انا امي غنعوض لك كلشي الله يرضي عليك وليدي وداك الشيء اللي كنتي كتقولي لي كيصحاب ليا غير كتغيري منها وصافي الله يهديها وليدي انت انا ما بغيت شي حاجه اللي تضرها ولكن الله يهديها خرجت عليها صاحبتي الدنيا هاني وليدي ملي مشيتي عورتي بيا أنا هذاك هو الرباح وانت امي دخلي دارك الله يحفظك وليدي الله يدير لك تاويت الخير امين الله يحفظك زيد امي زيد الله يرضي عليك وليدي دمرت حياتي حيت عايشه بها خير كان ناقص والو كنت اي حاجه كنبغيها كنلقاها اي حاجه بغيتها كنلقاها. تبعت صاحبتي من الطريق الخيبة تبعت الكرش شكون هي عتعرف معاها شكون شكون هي عتعرف بهاد الكرش حياتي تدمرات بسبب الزو بسبب الصغير كنت باخا في داري دوسي ما كانت بخصاني من حتى شي حاجة بل فكنت كنطاط عليها ونعيرها ونسبا يا ربي دير شي تاويل ديال الخير.